صباح الخير، لاباس؟ كي صبحات ليا الزروقيه؟ زرقاء. باقي عندي زرقاء. مازال. نقصات شوية على البارح. مرة بقيت ديري بسالة. انت اللي ضربتيني كبار. بابا، حنا غنمشيو اليوم la piscine. غادي البال غير مع الشمس. غادي زرقتي لي انا مع الوحدة، حيديها صافي. الوحدة ورا بابا، دابا ما عادش غنتحرك مع 10، انا وصلت تما حتى 12. و12 ما ماش من 10، دابا راه 10:30. احنا على صحتها وصافي. دغيا دغيا، ما تخافيش. شهد، غتمشي la piscine، غتعومي princesse، غتلبسي مايو حبيبي. يلا كولي باش نمشيو. ما طيحيش، كولي بشوية. عرفتوا واحد الحاجة تتعجبني عندنا هي الملوي، ملوي مفرفش فن فن فن. شوف، ما تنشريوش كاع في ال resto الملوي من الزنقه، المراة ديالنا تتصاوب لينا الملوي. عرفتي على ملوي كي داير؟ صراحة زعما مازال pain chocolat تناخذوها من ال pâtisserie. الملوي خطير، كتعجبك هاد الطريقة زوينه. وفي الاول كانوا واحد الطريقة ما كانتش تعجبني لان انا ماما بزاف. اوه شكرا. عرفتي هاد الطاس تيحمقني تيحمقني. هذا خديتو خصيصا ديال الفطورات، ما تيتحطش في العشية وداكشي. هذا البنادم فاش يكون تيفطر بحال هكا تيكون حدا هاد الفنجان. هذا زوين، الفنجان كلاسيك ياك؟ تعجبك؟ هذا بابا قال لي راه يهز لي الحليب بزاف في الاول، قال لي التجارة خصها. قال لي غادي يهز لي دابا الحليب بزاف. صافي، وحنا نقرروا نبقاو نديرو غير في الفطور. قلنا فطر باش بنادم يفطر مزيان ويحس براسو فطر. يلا دغيا خشي في فمك، يلا يلا، برافو برافو. ما ذوقتيهاش البابا؟ شو الذويق ضحكي. بابا. راه بصح بابا راه تهز نص الحليب. اما الكيسان الاخرين هادو بعدا مزيانين ياك، في الهزة وكلشي. زوينين. هادو غير تتحسي براسك كلاسيك وبحال فنجان قيمه، فهمتي؟ عطيها قيمة للفطور وصافي. حتى الهزة فيه دايرة. المهم هو الواحد تيبغي يهزو بحال هكا، ولكن تيعجبني نهزو بحال هكا. شو الزروقيه، شحال سخون الزروقيه اللي في عيني باينة بزاف. شوية. المهم بقات لي هذيك 4 ايام بحال هكا كتمشي ليا. انا والله ما معقدة منها، غير في الليل مبقيتش نبغي نخرج. مازال في النهار دابا تندير بحال هكا صافي عادي، تمشي قضي اغراض ديالي وداكشي. الا شي واحد حيد تقدا ولا نقول له راه غير تنداوي les cernes وصافي. اما في الليل صافي ما تنبانش ما تنبانش. هذيك صافي بابا عجبو الحال، قال لي العز شافني صافي تنلبدها في الليل وتبقى انا في ال resto. المهم حنا انا دابا صافي راه فطرت، غنمشيو دابا نشدو الطريق من بنكرير لمراكش، نمشيو غير انا وشهد بجوجنا وصافي. يلا نتوما شوفوا دابا جينا المرجان، جيت ناخذ لشهد غير بحال هاد الصنداله هادي ودوك اللعيبات. بانت لي هاد الصنداله هادي خديتها لماما، زوينة انا عجباتني. انا ولاو تيعجبوني بحال هادو مريحين، فيها talon شوية. هادي شكرا. لقيتهم، ناري شحال بقيت نقلب عليهم. دخلت على قبلهم المرجان، دوك les bouées الصغار وداكشي. بغيتي هادو؟ ايه. واخ، يلا نزلوا. ايه. وعندك تختاري شي حاجة بزاف، اختاري بوحده صافي، اختاري غير وحده ماشي بوحدك. وحدي. يلا نزلوا. عجبوك الشهد؟ شوف هادو زوينين. واجي شوف كيفاش، خدي هادي بحال مايو. شنو بغيتي؟ ها هذيك كبيرة عليك، خدي شي وحده هكا. بغيتي هذيك؟ لا لا، هادي ديال بحال المايو عندك في هاد ساندريلا صافي تاخديها. صافي عجبك؟ ايوا. ايوا اجي يلا باش نمشيو نبدلو. فرحانه؟ اه يلا اجي توريهم بايو، اجي اجي وريهم بايو ديالك. اي اي نشوف شنو فيه هادي بحالاش. بحال هادي. ايه زوينه. يلا نمشيو نعومو. يلا شهد فرحانه حبيبه. ما بانش لكم انا لبست هذا، راه كان عندي ذاك العام وخديت واحد اخر، ولكن الاخر بحال شوية معري من هنايا وداك الشيء، باش يكونوا فيها les familles وداك الشيء، ماشي معري زعما بزاف، غير شوية، مهم مدرع وداك الشيء. وانا قلت صافي باش نتهنى حتى انا من داك الشيء، قلت نلبس هذا بالشورت ديالو حد لهنايا وصافي. اجي يلا شهد، هانتوما حنا وصلنا لهاد البلاصة نوريها لكم. ها هي هاد البلاصة زوينه، شوفوها زوينة زوينة زوينه. نعومة شوية عاد نمشي، نبقى حاضيه عاد ما نبقى حاضيه اليوم، ما نقدر كاع اليوم انا على خاطري. حنا دابا جينا نتغداو، الغدا inclus مع داكشي تتخلصي في ال piscine وصافي. كاينين les sandwichs، les pizzas، les salades، هادشي الحلو و les boissons. البنات جيت صحابت لكم، جيت ارتاحيت ولا شي حاجه، عاودت الدوش ليا والشهد. بعدا دخلت للدار تصدمت، لقيت الرملة ولقيت الغبرة وداكشي كامل. لاخاطش فاش مشيت دخل واحد المعلم للتيراس قاد شي حاجة ما نقولش لكم. من بعد صافي بديت جمعت النشار، راهو باقي تما تيسمع فيكم، راهو ها هو فين هو ها هو ياك. والدجاج درت على الدجاج ديال الدار كامل. نوريكم واحد ال produit تاخذوه زوين بلاتي، شوفوا خذوا هذا تيتباع في بيم، عرفتوا؟ هذا واحد الخل انا تناخذ قرعه وتنخويها في قرعه واحدة اخرى محلول، تنخويها في قرعه واحدة اخرى وتنكمل النص ديال ال produit والنص بالماء، لحقاش هو راه مركز صافي. وبقاي ديريه في التجفاف، في الحوايج، في الصابون، عرفتي؟ فن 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 واحد الخل واعر ديال النظافة ديال الدار. اما الدجاج كي تيخرجوا خطير، راه ماشي اشهار لا حتى شي حاجة. انا نقول لكم راه كاينين بزاف ديال الانواع، المهم اي نوع راه زوين، ماشي مهم السمية، اي نوع زوين. انا تنلقاه تناخذ بجوج وهذا تيعجبني وتنستعملو بزاف. عرفتوا الدار فاش تجفوا بها تحسوا بها معقمه، ماشي بحال غير درتو سانيكروا وداكشي وجافيل صافي تتستغناو عليه، حقاش جافيل بعض المرات تيبقى تيضر في اليدين à part تنخدمو به ما نكذبوش، ولكن الارض وداكشي كامل هذا تيجيني احسن بزاف بزاف. انا جافيل راه عندي راه تنشربو ماشي تنخدم به، تنستعملو بزاف بزاف. ها نتوما جمعت الدار، درت كلشي، دوش. شوفوا باش تنقص ليا ديك الزروقيه ياك. ها نتوما كانت لي دايرة بحال هكا هنايا، هادشي كامل اللي رجع صفر سميتو. ودابا راه بدات تنقص ليا. انا عطا واحد اليومين 3 ايام ونشوفوها كيفاش، حتى نشوفوا ال résultat final فاش غتمشي ليا الزروقيه وهادشي كامل، واش ما يبقاوش ليا عيني داخلين من هنايا وصافي، واش ما يبقاوش ليا les cernes. انا دابا غادي نمشي ندير واحد اللعيبة لوجهي على قبل ال piscine داكشي كامل. واخا هكاك وجهي راه زوين، انا ما عنديش مشكل في وجهي، عندي مشكل غير في les cernes. وجهي ما فيه لا حبوب، ما تينوض فيه حتى شي حاجه، الحمد لله. يلا نكمل معاك. ودابا جا بدلت هاد البلاصه، انا باين كثر هانتوما شفتو، وقيلا ما عرفتش ما كنت ندير لا ماسكارا لا حتى شي حاجة في مره. المهم اول حاجة دابا غادي نديرها، غادي ندير هاد ال gommage هذا، نحاول ما نبقاش كاع تحت عيني. بعدا هي مانعة عليا في مرة نغسل وجهي بالماء دافي، بالماء دافي ولا ندوش بالماء سخون. مازال الماء دافي قالت لي ماشي مشكل، غير هو الماء سخون قالت لي ما ديريش. دابا على قبل ال piscine وداكشي غادي ندير ندير وجهي واحد شويه. هانتوما فن هادي اختي، واخا هكاك ولفت بحال هكا. دابا من كثرت ما بان ليا وجهي صافي تحت les cernes ولا تيبان لي فيهم ال défaut، من كثرت وجهي ما هنا مزيان هنا مزيان، ما تينوض ليا فيه والو، بان ليا les cernes صافي قلت خصني نحيدو. les cernes ما تيتحيدوش بهاد la gamme ديال بياضي، بصراحة تيتحيد la gamme ديال بياضي، تتصفي الوجه، تدير لك واحد النضاره، الحبوب اللي عندك في وجهك كله تتخرجو، ومن بعد تبدا تصفي ليك فيه. على ما تجي تكملي ديك la gamme كاملة اللي فيها خمسة ديال les produits، صافي تتلقاي وجهك صافي صفا ليك. والغسول ديالها غير فاش تجي تغسلي بالغسول ديالها تحسي بحال مشيتي شي صالون. هادشي اللي تتعجبني انا بياضي، بحال ال traitement داير تصلح جميع انواع ديال الوجه من غير البشرة اللي تكون حساسه، ديك البشرة اللي تكونوا مثلا فيها شي حساسية ولا شي حاجه، دوك من الاحسن يمشيو عند الطبيب. شوفوا ال gommage ديالها كي داير، الحبيبات ديالها كيفاش دايرين، الحبيبات ديالها بياضي هادو ماشي غلاضين، الوجه ما تيتجرحش، تيتكوما بهاد ال matière هادي تتشوفوا فيها دابا، تيتكوما بها. وهاد الحبيبات هادو الناس تيبغيو يديروا دوك السكر داكشي لوجههم، فاش تغسلي وجهك في الاخر تحسي بيه رطب، ولكن شوية تبقاي تحسي بيه تيتكمش ليك، لحقاش دوك الحبيبات ولا شي gommage فيه حبيبات غلاضين تيديروا خدوش في الوجه، تيخليو الوجه ديالك تيتكمش وخايب بحال هكاك. المهم صافي غادي نكومي بحال هكا وجهي، وغنخلي فيه هذا ال gommage هذا واحد شويه، ماشي 5 دقائق بحال هكا. انا تنحاول ما نفورسيش على وجهي، ولكن باغا ندير له بحال شي soin ولا شي حاجة من مور ال piscine. ها نتوما من بعد فاش غادي ندير ال gommage غادي نغسلو. فاش درت ال gommage دابا نخليه 5 دقائق بحال هكا، كنعاود نكومي بحال هكا ينشف شويه، نعاود نكومي بحال هكا، وغادي ندير ال soin. هاد ال soin هذا soin éclat، تيعطي واحد l'éclat في الوجه واحد النضارة وتيخلي، المهم هذا بحال دايرة هوليوود، بحال ما عرفتش بحال، المهم تيخلي الوجه ديالك بحال مجبد وباين تيبري بزاف. صافي من بعد هادشي اللي غادي ندير دابا، وغادي ندير crème de nuit صافي باش ننعس. Crème de nuit فيه vitamine C و vitamine E. هانتوما شوفوا crème de nuit ديالهم كيفاش داير. انا الصراحة بيادي عزيز عليا بزاف، gamme اللي بصح تنحس بها بلا traitement زوين وفيها كل شيء متكامله. صافي تاخديها صافي تنساي وجهك، تنساي الصالونات، تنساي دوك السوانات اللي تمشي ديرهم في الصالون 300 درهم، 400 درهم، 500 درهم، وكي تجي غدا ولا بعد غدا صافي وجهك بحال ما درتي ليه والو. هانتوما شوف، شتي كيفاش داير هاد ال crème de nuit ديالهم. وعندهم عاوتاني crème de jour. Crème de jour فاش تبغي تخرجي في الصباح للخدمة ولا تخرجي للبحر ولا شي حاجه، صافي تديري هاد ال crème de jour، حتى هو تحتوي على vitamine C بحال هكا. هذا تيحيد في ال SPF وصافي، وتيخلي الوجه ديالك قابل ديري فوقو اي حاجة الماكياج تتخرج زوين. ها نتوما شوف، شفتوا دابا راه درت produit فوق produit. ها نتوما شفتوا كيفاش داير، عرفتو زوين زوين بزاف. صافي اخر حاجه، ومن بعد هاد crème lavant، هاد ال crème lavant ما فيه لا colorant لا بارابين لا سيليكون لا حتى شي حاجه، زوين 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 بزاف. حطوا هذا، ها نتوما شوفوا، ها ساليت الاولى اللي شفتو من الجنب هنايا خاويه، هابطة نبقى لها بحال هكا بحال هكا بحال هكا. وهذه راه واصله ليا تقريبا يلاه الربع بحال هكا وصافي زوين. شوفوا هذه انا ضامناها، هاد la gamme هادي ديال بياضي فيها خمسه، فيها crème lavante تغسلي بيه وجهك، فيها ال gommage، فيها ال soin، فيها ال gommage، فيها ال soin، فيها crème de nuit و crème de jour، gamme متكامله. انا اللي ضامناها لكم هاد la gamme ديال بياضي تنضمنها لكم انا. صافي من بعد فاش نسالي هادشي كامل تندير غير هاد الدهنه هادي تحت عيني، غير باش نحاول نسرع هادشي برا وصافي. المهم صافي دابا غادي نكمل ونخليكم دابا ونتلاقاو في فيديو جديد. الصراحة عييت بزاف بزاف، غنحاول ندير غير هاد ال gommage هذا نسالي بحال هكا. شوف كيفاش داير، شو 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 شو، ماشي شي حاجة تدير ليها هكا صافي تدير. اما كون كنت ما دايراش هادشي لوجهي غندير شي بخار، ولكن واخا كون كنت ما دايراش ما نديروش، ما عييت. ديري شي بخار وعاد دوزي بشي شتبه ديك ديال الصابون ديالك بحال هكا، تكون فيها كاع هاد ال produits ديال بياضي ديال ال crème lavante، وعاد ديري ال gommage لوجهك. ولا بغيتي تنقي بحال هكا بديك ال papier وداك الشيء، دوك les points noirs اللي عندك. انا ما عنديش، والله ما عندي، وجهي ما فيش لا point noir لا حتى حاجه. ما علاش صافي تبعتها نضاتني صافي. من بعد عاد دير ال gommage وتشوفي وجهك كيفاش يخرج لك اش من صالون. المهم نخليكم، راه سليت انا عييت، نبدا نهتهت ويجيني الجموع باش نبدا بحال نطيب النعس ديالي. نخليكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد يكون حسن من هذا. وبالمناسبة غير ما قلتهاش لكم، انا اليوم ديت هاد، شوفوا انا سبحان الله والله ما نقولها في الاول الفيديو، نقولها حتى الاخر الفيديو. ديت هاد اليوم la piscine cadeau ديال عيد الميلاد ديالها، غامرت. ماما قالت لي ما تديهاش، بابا قال لي لا في الاول شويه مهم، ولكن شاهد كنت تقول piscine حيدتي ديال قبص ديني ال piscine هذا قلت نديها ال piscine تفرح وناخذ لها اللي بغات، نحاول نخليها نهار نعطيه لها نخصصو لها هي. وصراحة فاش تشوفي سبحان الله الامومه، انا فاش ولدت ما قدرتش نشدها في يدي، ما قدرتش نرضعها، ما قدرتش نشوف فيها كاع. فاش ولدت قالوا لي شوفي، قلت لهم ما بغيتش بحال هكا، وانا ديك الساعة ندير لها يوتيوب ما تقبلتش انا نولد، لحقاش انا بحال تخطفت، ما كنت نقرا شوية تتزوج شوية ولدت، ما حسيتش براسي فوقاش درت اي حاجه، فهمتوا؟ بحال كنت هنا وتحطيت هنا. فاش ولدت هاد خفت نشوفها وما عرفتش، جاني بحال هكا. دابا شوفوا الصراحة واخا الواحد تيكون ما ناويش يولد ولا غير تجيو بنت ولا ولد ولا شي حاجه، راه بصح بدلات لي حياتي. انا رباقه دوجه ديال داك العام، ولكن واحد côté ديال الامومة ماما غالبه عليا فيه مع شهد، دموعي رجعوا. ماما غالبه عليا مع شهد، بحال دابا شهد ما معاياش، جات بقات تغوت على ماما، ولكن واخا شهد تبكي على ماما وداكشي كامل، ولكن كاين واحد ال côté ديال الامومه. بحال انا فاش كنت مشيت درت هادشي، عرضت علينا صاحبتنا حليمة الفيرما وكاينين les piscines وداكشي كامل، وانا ما كنت موعده شهد ال piscine نمشي نديها، اقسم بالله ما قدرت نمشي نعوم في ال piscine، جاني تاني بالضمير كيفاش نمشي انا نعوم في ال piscine وشهد بنتي موعدها وما غاديش نعومها، فهمتوا؟ المهم نخليكم، نتلاقاو في فيديو جديد يكون احسن من هذا. قلت لكم في الليل تنبدا نهتهت. شوفوا بغيت نوريكم واحد الحاجة، شوفوا هانتوما، شوفوا هادشي غير gommage، ها مازال ما درت لا soin لا حتى شي حاجة، ها نتوما شوفوا عرفتوا بصح زوين، تيعجبني انا، تعجبني بياضي. ويا ربي فوقاش حيد هاد الصفوريه نشوفوا résultat final. انا كون جيتو عليا تسنى تا نحيد هادشي لا صدق ليا مزيان ونقولها لكم، نقول لكم سيروا على ضمانتي 100%، خليتي تحيد لي هادشي ديك الساعة نعاود نحط لكم الطبيبة. لا بصح تحيدوا لي لا لحقاش انا كان عندي مشكل الغرق والزروقيه، خلي تحيدوا لي هادشي وديك الساعة لا بصح كنت satisfaite بزاف كما تنشكر بهاد بياضي، نحط لكم لما الطبيبة وسيروا الله يسهل عليكم ديك الساعة وحتى هي تكون تساهل 100%. هادشي اللي نقدر نقول لكم. يلا نخليكم، نتلاقى بارك الله. ما ندير السوع، ندير غير كريم الناس عييت اللي التهديد ديالي هكا دايرة. نقدر نقول لك انا ساهره معاك ولكن نعسو ثانية. دابا شي بنت بحالي كره في هاد الزروقيه كاع ما تبان حتى الشهر عاد عاد. الله سلامه، اخر بسلامه، bye bye.